ها انتم يا المسؤولين، ها انتم شوفوا من حالنا، ها انتم ها انتم. هذا الشيء دابا، هاد الماكلة اللي كتشوفوا غنصيفطوها للشيوخ، دوك الناس اللي ما قادرينش ينزلوا فين كاينين حنايا. ديناهم لواحد البلاصة اللي خفنا يطيحوا عليهم الديور. ها انتم ها انتم اش كناكلوا. ها هاد الشيء اللي عطاونا المحسنين، هاد الناس اللي شافوا من حالنا. ها انتم ها انتم الناس مساكن، راه هاد الشيء باش كنضلوا عليه. ها انتم كنطلبوا منكم تشوفوا فينا بعين الرحمة، ويا ربي يا ربي والله ينصر سيدنا. كنطلبوا الله سبحانه وتعالى يحن قلوبكم. ها انتم ها انتم هذه هي ماكلتنا الصباح وعشية، هذه هي ماكلتنا. ها هي، ها انت هذا الشيء اللي كتشوف. والله ما خبينا عليكم شي حاجة، هذا الشيء كنديو للناس اللي ما قادرينش ينوضوا، الشيوخ. الله يجازيكم بخير. ها انتم ها العيالات اللي مساهمين كيشاركوا في اعمال الخير، تيغسلوا الماعن ويطيبوا لدوك الوليدات اللي ما قادينش ينوضوا، لا اللي عندهم لا حول ولا قوة الا بالله، اللي ما قادينش مساكن. ها انتم هنا فين كنباتوا وهنا فين كنضلوا، وكنطلبوا الله سبحانه وتعالى يجرنا في مصيبتنا، يا ربي تاجرنا في مصيبتنا، يا ربي يا ربي تحن قلوبكم. ها انتم ها العافية اللي كنطيبوا فيها الحجر والعواد، هنا فين كنبركوا. ها هما هنايا، ها الوليدات، ها هما الوليدات، ها هما. هادشي كلشي مازال راه ما مجموعينش الناس كاملين، اللي قادين يخرجوا راه حنايا شادينهم، اللي ما قادينش راه ما جاوش. ها انت كلهم هادشي اللي كتشوف، وتنطلبوا الله سبحانه وتعالى تشوفوا بينا بعين الرحمة يا ربي. يا الله الله يجازيكم بخير والله ينصر سيدنا. سير دوروا لك المين، سير دوروا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكنطلبوا من المسؤولين يشوفوا فينا من عين الرحمة، ويشوفوا في هاد الناس ما في حالهمش. ها انتم كلشي الديور اللي تراب تراب، اللي ما ترابش مشقوق، ما بقاوش قدروا يدخلوا ليهم، ما بقاوش قدروا يدخلوا ليهم. هما هنا فين كيباتوا وهنا فين كيضلوا، ها الوليدات ها العيالات، هنا فين كلشي كياكل داكشي اللي قسم الله. حتى الماكلة ما بقاوش لقاو حتى ما ياكلوا، ما لقاو منين يدوزوا حتى في الطريق، وحتى واحد ما جا يشوفنا، ما حتى واحد ما جا سول علينا من مسؤولين. كنطلبوا الله تعالى والمسؤولين. ها انتم كتشوفوا، ها انتم كتشوفوا دايرين لهم ما ياكلوا هنا فين كيحطوا ليهم. كنطلبوا من المسؤولين يعاونونا يشوفوا فينا العمالة تارودان اقليم جماعة ايكيدي دوار تسكين ازكروز. تنطلبوا منكم تعاونونا وتشوفوا فينا. الناس راه ما في حالهمش، ديور كلشي مشاو ليهم، اللي ما تراب تشقق. نطلبوا منكم ومحمد السادس تنصر ربي يا سيدي ربي تبارك وتعالى.